كل سنه وانت طيبه يا سمير. وانت طيبه يا منى. بقولي اتاخرت قوي، لازم امشي بقى. ده كلام تمشي ازاي؟ هي لسه الحفله ابتدت. انت عارفه بابا لو رجعوا ما لقانيش في البيت هتبقى مصيبه. مدحت وحياتك تعالى حوش البنت دي عندي. سهير ده مدحت ودي منى، وانا بقى مش فاضيه. عن اسمكم. مستعجل على ايه؟ ده لسه بدري.